كيف شفتوا معايا هذا هو الشكل النهائي اللي حصلنا عليه. راه دغيا كيجمد لينا الشمع. هاد المرطب غادي تحتفظوا به، ديروه في بواطه وتبقاو دهنوا به القدمين ديالكم. كيتسدوا لنا دوك التشققات وكيعطينا الترطيب. هاد الماسك كيف ما قلت لكم الكميه غديروا القياس اللي غادي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بالمتتبعات والمتتبعين، ومرحبا بالناس اللي انضافوا للقناه. نقول لهم مرحبا بكم في قناتكم. نتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا كيف ما شفتوا معايا في العنوان، اليوم عندنا وصفه للعنايه بالقدمين. كيف ما سبق لي شاركت معكم وصفات للوجه للجسم، واليوم قلت نشارك معكم وصفه للعنايه بالقدمين. بالنسبه اليوم غنقدم لكم جوج وصفات. اول حاجه غادي ندير هنايا ماسك للعنايه بالقدمين، وغادي نديرو من وراه مرطب للقدمين. بالنسبه للماسك والمرطب غادي نعالجوا به الجفاف ديال الرجلين او القدمين، التشققات اللي تيكونوا عندنا في القدمين. بجوج بهم مفعولهم رائع. غادي نطرقوا دابا المكونات ديال الماسك، ومن بعد نعطيكم مكونات ديال المرطب. بالنسبه لمكونات الماسك، اول حاجه عندنا هنايا معلقه ونص ديال التحميره الفلفل الحلو، وعندنا معلقه كبيره ديال الصابون البلدي، وعندنا معلقه كبيره ديال الخميره حبيبات. غادي نكبوا عندنا في الاناء هنايا. والمكون الرابع عندنا هو اي شامبوان عندكم. درنا معلقه ديال الخميره، وغادي نضيفوا لها دابا معلقه ديال اي شامبوان كتستعملوه، معلقه عامره. وغادي نخلطوا المكونات الاولين، الخميره مع الشامبوان. حيت الخميره راه دغيا كتفاعل لينا. غادي نضيفوا لها دابا معلقه ديال الصابون البلدي، وغادي نبقاو نحركوا في المكونات تيتجانسوا لينا. هاد القياس اللي غادي نصايبو دابا ديال هاد الماسك راه حدو اليوم تستعملوه بلا ما تحتفظوا به. غديروا الكميه اللي غادي تكفيكم في القدمين ديالكم. كيف شفتوا معايا راه الخميره دغيا كتفاعل لينا. كنحاولوا نخلطوا مزيان المكونات كيف كتشوفوا معايا. غادي نضيفوا لها دابا تحميره الفلفل الحلو. صدقوني هاد الماسك وعن تجربه كيعطي ترطيب للقدمين، كيعطي تبييض، كيحارب لينا هذوك التشققات اللي كيكونوا عندنا في القدمين. والمده ديالو غادي نقول لكم تقريبا ساعه المكانه غادي ديروه. مازال نكمل المكونات باش نذكر لكم الطريقه ديال الاستعمال. كيف كتشوفوا معايا راه دغيا كيتفاعل لينا الصابون البلدي مع الخميره. غادي نضيفوا هنايا المعلقه ديال التحميره، ونخلط المكونات مزيان كيف كتشوفوا معايا. كيف ما قلت لكم هذا الماسك كيعطي ترطيب، كيعطي تبييض، كيحارب لينا التشققات اللي كيكون عندنا في القدمين. بالنسبه لهذا الماسك غادي ديروه ساعه المكانه حتى لساعتين. الوقت اللي كنكونوا كنديروا الشقه في الدار ولا غير جالسين، ديري القدمين ديالك وتدوري عليه سلوفان او بلاستيك، وضروري فوق منه التقاشر. هذا الماسك باش يلا كيتعرقوا لنا الرجلين، يلا كيرطبوا لنا بلاصه التشققات. ساعه حتى لساعتين المكانه ما تخاف والو.
عن تجربه هذا الماسك. كيف ما كتشوفوا معايا ها هو تفاعل لينا الخميره، تفاعلت لينا مع باقي المكونات وكنحصلوا على هذا الخليط. كنطبقوا على القدمين ديالنا كيف قلت لكم ساعه حتى لساعتين كما قالنا، مع بلاستيك او السلوفان. كيف موالفه نشارك معكم اي وصفه نبغي نديرها كنشاركها معكم باش تعم الفائده للجميع. هذه الوصفه رائعه، جربوها ما غاديش تندموا عليها اكيد. ديروها ساعه حتى لساعتين كما قالنا. ندخلوا الدوش، نغسلوا ونحكوا رجلينا مزيان، ومن بعد غادي نستعملوا هذا المرطب اللي قلت لكم راه متوفر عندكم، ماشي شي حاجه اللي هي مكلفه باش نكلف راسي، راه موجود المكونات عندكم وغادي تكون النتيجه روعه وترطيب للقدمين او الرجلين. كيف ما شفتوا معايا ها هو القوام اللي حصلنا عليه. غادي نمر معكم دابا باش نعطيكم مكونات ديال المرطب. بالنسبه للمرطب عندنا فازلين، وعندنا كريم ديال جليسيرين ولا زيت الجليسيرين اللي متوفر عندكم. وبالنسبه لهنايا عندي العكر الفاسي او دم الغزال اللي توفر عنده يديروا، اللي بغى يدير هذا دم الغزال اللي متوفر عنده العكار ديال 24 ساعه يديروا حتى هو، راه كيجيب في هذا الماسكات ديال الرجلين. بالنسبه لهنايا انا عندي هنايا شمعه ذوبتها مع نص كاس ديال زيت المائده. كيف ما كتشوفوا معايا راه الشمع دغيا كيجمد. غادي نعاود ردوا في حمام مريم باش نكمل معكم باقي مكون ديال المرطب. كيف شفتوا معايا ها هو من بعد ما ذوبت الشمعه مع نص كاس ديال زيت المائده، ذوبته في حمام مريم كيف ما كتشوفوا معايا. كيف قبيله كان جامد عاود درته في حمام مريم باش نكمل معكم الوصفه. غادي ناخذ دابا العكر الفاسي، كيبقى لكم اختياري دم الغزل ولا تاخذوا العكار ديال 24 ساعه، راه حتى هو كيخدم بحال ما قلت لكم في هاد الماسكات. هذا كيبقى لكم اختياري، اللي بغى يديروا على حساب. كيبقاو الرجلين اللون ممرض فيهم، كيبقى اللون زوين في القدمين. غادي نحرك هذاك الشمع مع الزيت المائده باش يتجانسنا معاه العكر الفاسي. كيف ما كتشوفوا معايا ضروري تخلوه في حمام مريم باش الشمع، حيت الشمع كيجمد لينا دغيا. المهم غادي نضيفوا دابا معلقه ديال فازلين، معلقه ديال فازلين، ونبقاو نحركو في العناصر باش يتجانسوا لينا. تقدروا تستغناو على اي حاجه من غير الشمع وزيت المائده وفازلين. هادو ثلاثه المكونات ضروري في هذا المرطب ديال القدمين. بغيتوا تستغناو على الكريم، بغيتوا تستغناو على العكر الفاسي، ماشي مشكل، لكن هادوك ثلاثه المكونات ضروريين في هذا المرطب كيف ما قلت لكم. غنبقاو نحركو مزيان حتى كيذوبوا لنا العناصر. غادي نضيف دابا تقريبا 2 معالق ديال الكريم ولا معلقه، معلقه 2. غادي نحركوا المكونات مزيان حتى يتجانسوا لينا. كيف شفتوا معايا هذا هو الشكل النهائي اللي حصلنا عليه. راه دغيا كيجمد لينا الشمع. هاد المرطب غادي تحتفظوا به، ديروه في بواطه وتبقاو دهنوا به القدمين ديالكم. راه كيحارب لينا التشققات
لان المكون الاساسي قلت لكم الا ما بغيتوش ديروا دم الغزال، ما بغيتوش ديروا غليسيرين، ضروري من زيت المائده والشمعه تذوبوهم وتضيفوا ليهم فازلين معلقه حتى 2 معالق. المهم هاد المكونات ضروريين. هذا هو الشكل ديال المرطب ديالنا. وبالنسبه لاول حاجه كنت شاركت معكم هذا هو الماسك. الماسك يا البنات راه كيرطب لينا القدمين وكيحارب لينا دوك التشققات، كيتسدوا لنا دوك التشققات وكيعطينا الترطيب. هذا الماسك كيف ما قلت لكم الكميه غديروا القياس اللي غادي تستعملوا في نفس النهار. نتمنى من وصفه اليوم ديال العنايه بالقدمين تكون نالت الاعجاب ديالكم، ونتمنى منكم تجربوهم وتطبقوهم كيف ما مولفه انا اي ماسك غادي نطبقه كنشاركه معكم. نتمنى الوصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وموعدنا ان شاء الله لوصفه مقبله.